السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب النهاردة في الانترا الاتش دي. ده الكاسيت اللي كان فيها اهو، كاسيت صغير عادي وتحت الدرج ماشي. ودي فيشة على فيشة اهي، فيشة على فيشة، يعني فيشة تركب في العربية وفيشة تركب في الكاسيت الجديد. تمام. وادي الكاسيت اللي هيركب 10 بوصة مربع، وفي 10 بوصة مستطيل، وفي 10 بوصة تاب، وفي 9 بوصة تاب. تمام. ده 10 بوصة مربع اهو، هو 9 وكسور يعني يعتبر 10 بوصة. تبقى مركب انت حاجة محدش مركبها، يعني الانترا كله اللي بيركب فيها يركب الكاسيت اللي هو بينزل جوه الفبراية، بيبقى غطس جوه الفبراية. لكن ده واقف زي العربيات الحديثة كده، كل الشاشات الحديثة دلوقتي واقفة، تبقى بارزة برا طابلوه كده لفوق. فده زيها بالظبط اهو، شاشة 9 بوصة وكسور يعني 10 بوصة في الانترا اتش دي. تمام. دي فيشة جي بي اس، ودي بتاعت وصلة المخادع والصب، ودي الكاميرا، ودي فلاشة، ودي فلاشة التانية، فلاشتين، 2 فلاشة. وده الكاسيت بعد أو اللحظة اللي أنا بحبها وأنا بحش السكرينة اللي جاية مع الكاسيت. طبعا التاتش حراري، ودي الايقونات اهي. لا شكلها لما كبيرة الشاشة ليها وضع تاني. احنا كده بنشغل الميرور لينك بدون الكابلات عن طريق الواي فاي دايركت، او الهوت سبوت. ده ليه برنامج وده ليه برنامج، يا واي فاي دايركت يا هوت سبوت. يعني الهوت سبوت مع الكاستات دي بيعمل حاجتين، حاجة يشغل لك نت، وحاجة يعرض لك فيديو زي كده من غير كابلات. بس مش هيعرض لك كده بالمنظر ده غير لما يكون الكاسيت الرامات بتاعته عالية، عشان خاطر الفيديو ما يقطعش منك. تمام. يعني اقل حاجة المفروض يبقى رامات 4 جيجا عشان الفيديو ما يقطعش منك، وانت بتعرض فيديو مثلا على الموبايل هوت سبوت. عشان ما يقطعش منك على الكاستات دي لازم يبقى رامات 4 جيجا اقل حاجة. ده رامات 2 جيجا. تمام. هو شغال وكل حاجة مش وحش، بس طبعا رامات 4 جيجا غالي، سعر عالي شوية. احنا كده دخلنا على جوجل بلاي زي ما انتوا شايفين كده. طبعا لازم قالك لازم تحدث اليوتيوب. جينا نخش على اليوتيوب لازم نحدث زي ما قلت لكم قبل كده على القصة دي. لازم اول ما تخش تحدث جوجل بلاي او خدمات جوجل بلاي عشان خاطر جوجل بلاي يشتغل معاك. احنا حدثنا اهو ظبطنا، بنحاول نقصر في الفيديو عشان خاطر محدش يزهق. ودي الفيديوهات في الجنب، واللي شغال على الجنب التاني اهو. تمام. زي ما انتم شايفين كده. دي القناة، انا بكتب اسم القناة كده، تعمل بحث على اليوتيوب. تظهر لك القناة اهي، كأنك على الشاشة بتاع البيت بالظبط.
الكاستات الايام الاخيره دي اتغيرت خالص. الكاسيت بشاشة موبايل او شاشة بيت بالظبط، مع فرق الرام او السرعة طبعا بتفرق طبعا في الماديات شوية. كل ما الرام عالي كل ما سعره بيغلى، بس طبعا هتاخد اداء طبعا زي حكاية الموبايل بالظبط، كل ما بتعلى بتمن الموبايل كل ما بتاخد اداء اعلى في التليفون. الكاسيت دلوقتي بقت نفس الكلام ده. احنا كده مشغلين الجي بي اس، شاشة 9 بوصة وكسور، يعني 10 بوصة، في الانترا اتش دي، رامات 2 جيجا ومساحة 64، رامات 2 جيجا ومساحة 64. احنا كده جربنا الجي بي اس اهو. لازم اجرب اللي بركب له كل حاجة قبل ما يمشي. ودي كده احنا بنعرض فيديوهات من الفلاشة، نطمن ان كل حاجة شغالة تمام، تقديم وترجيع، وتخش جوه الفيديو وتطلع برا الفيديو، وتخش جوه الميوزك وتطلع برا، بس طبعا بسرعة عشان لو في اي حاجة يبان في الجهاز، عشان لو بيهنك طبعا هيبان، فتخش في كل ايقونة بسرعة وتطلع تاني، تخش على اللي بعديها. تمام، تغير تقلب بسرعة، لو في اي حاجة في الشاشة طبعا هتبان، لو في اي تهنيجة هتبان. تمام. وده الراديو طبعا اهم حاجة، الراديو، عشان في ناس ما بتحبش غير الراديو طبعا. واحنا شغلنا شغالة الإضاءة بتاعت الزراير اللي تحت دي مع النور الصغير ما كانتش شغالة في الوصلة، فاحنا شغلناها. لازم وانت بتركب بتبقى مركز في كل حاجة في الكاسيت. ودي كانت الشاشة 9 بوصة وكسور، يعني 10 بوصة، في الانترا اتش دي. كان معكم حمادة دي جي.